كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة نور الدين الغني، ومرحبا بالخوت كاملين. كنتمنى كاملين ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. وتحياتي لكم من طنجه للقويره. بالنسبة للاخوان اللي سولوني على الباسكوال 946 الموتور فيهم 21 ولا 18 contact ولا ال corde شي حاجة، اللهم بارك، غادي تشوفوهم معنا حاليا دابا. باسكوال 946 sixième vitesse deuxième في ال corde. بالنسبة للموتور LDA 820 21 عود، والله ييسر الجميع. بالنسبة للخوت الباسكوال كاين باسكوال 946 sixième vitesse deuxième في ال corde شي حاجة، اللهم بارك. واحد الاخ طلبني على قال لي رجع لينا الشرح القديم اللي كان. بالنسبة للشرح القديم الخوت ماشي مشكل، غادي نرجع لكم الشرح. قال لك كنتي كتشرح لينا على la boîte vitesse، على الموتور، شحال ديال الخيل، شحال من حاجة، دابا ما بقيتيش كتشرح لينا. دابا مرحبا بالخوت كاملين. نبداو بهذه باسكوال 946 موتور فيها لومبارديني LDA 820 21 ديال الخيل، راها corde ماشي contact، موتور فيها راه لومبارديني. بالنسبة ل boîte vitesse، boîte vitesse باسكوال 946 sixième vitesse deuxième في ال corde فيها الخوت sixième vitesse. حنا غنرجعوا دابا للشرح اللي كنت كندير القديم. sixième vitesse deuxième في ال corde، كاينه هنا troisième وال marche arrière، وهنايا فيها troisième، هذا كيشونجي لينا هذا. هنايا première deuxième ديال ال corde، هنايا كي fixer لينا الرويد، هذا هو ال fixation ديال الرويد. بالنسبة لل direction ديالها، ال direction شي حاجة راها رطبه الخوت، راه كتقسم. بالنسبة لل accélérateur ديالها هي هذه هي ال accélérateur، هذه l'échappe ديال سميتو ديال ال direction. هنا هذا هو l'embrayage ديالها. بالنسبة لل système ديالها اللور، بالنسبة لل système كاين ال frein واحد باسكوال 946 تكون فيها frein واحد، وكيكون عنده غير الطبلة ماشي الدرعان، هذه راها غير الطبلة. ال frein هو هذا. بالنسبة لل frein à main هو هذا، هذا هو ال frein à main، هذا هو ال frein à main، كتبرك عليه هكا وكتهز هكا. وبالنسبة للتطليق راه ضروري دير ال frein à main ديما كنلغيه حيت ما كيخدمش، كيبقى لاصق كيما هذا دابا بقى لاصق frein à main ديالو. بالنسبة لل manette ديال ال roufflage هي هذه هي ال manette ديال ال roufflage اللي كتهز لينا هكا، كتهبط هكا pas mort عادية هكا كتهز، هذه كتحكم لينا في ال marche arrière. من بعد غادي نعطيكم معلومات عليها والله ييسر الجميع. بالنسبة للبنوات اللورانيين 16750 كيجيو ثقالات ديال 30 كيلو. بالنسبة ل 750 كيديروا ليهم ديال 30 كيلو ماشي ديال 50. البنوات عامرين بالماء، البنوات هنا خوتي راهم ناقصين شوية، البنوات القداميين راهم جداد كما كتشوفوا، البنوات القداميين راهم جداد. كيجي بصاقمه عادية ماشي ديال silencieux، والله ييسر الجميع. هانتوما غادي تشوفوا la marche ديالو وغتشوفوا ال système ديالو، والله ييسر الجميع. بالنسبة للناس اللي كتسول على ال coussin، ال coussin ديالو هو هذا، هذا هو ال coussin ديالو، كيركبوا لهاد ال pièce هادي كيديروه هنايا عادي. هادي خاصها تعقل تخيط وتعاود من جديد. هادي ديري ليه الربيعه هنايا على حساب سميتو، تحط فيه سوارت ولا تحط فيه البولونات ولا هداكشي اللي جا فيه. بالنسبة للباسكوال 946 في ال contact هنا باسكوال 956 هي هذه بالضو ديالها بكل شيء، موتور لومبارديني LDA 820 21 ديال الخيل، contact ماشي corde، بالضو ديالها بكل شيء ليا. بنوات 16750 بنوات فيها جداد. بالنسبة للفيتاسات حتى هي فيها sixième vitesse deuxième في ال corde شي حاجة اللهم بارك. volant كما كتشوفوا، volant هي هذيك مقردحه. بالنسبة راه ما فيها لا الجولة والو. بالنسبة لل coussin كما كتشوفوا، coussin شي حاجة اللهم بارك. على حساب ال corde، الناس اللي غتسولني على ال corde راه فيها première deuxième، هذه راك فيها حاليا دابا ال rotovator ديالها مترو و20، ال rabatteur اللي غادي الخوت راه مترو و20. عندي الباب هنايا ما غاديش كيفاش يدير، المواز ديالو باقيين جداد ملاح. البنوات شي حاجة اللهم بارك. ال corde اللي راكبه فيها راه ال nouveau ماشي l'ancien، حيت ال corde راه فيها ال nouveau l'ancien. ال système ديال ال corde كيفاش غادي، هذا هو ال système ديال ال corde. راه الكاردا nouveau كتكون مقسومة ما كتكونش مجديه. حاليا دابا هذه الا بتحيدها راه ساهله، كتحيدوا ليها غير ال goupille الاول الثاني صافي كتملص الكاردا. هادشي اللي كاين الخوت. بالنسبة للبيران راه كيجي تا هو بحال باسكوال 946 بيران. هاد الناس هما اللي سادينا rotovator باش يهزها البيران. وبالنسبة سميتو هاد السلسلة هادي اللي دايرينها لي هنايا، هادي الخوت راه هي اللي شاده لينا سميتو هادي، كتحافظ لنا على البيران باش ما يضربوش الجلود ديال البومبا. مثلا الا كنتي غادي بتحولوسي كتهز كدير هاد السلسلة وكتهبط كتخلي في ال pas mort باش يبقى البيران مرتاح والجلود مرتاح les arrêts d'huile. والله ييسر للجميع. بالنسبة للناس اللي كتسولوا واش فيه الضو واش فيه شي حاجة، هانتوما كما كتشوفوا باسكوال 956 sixième vitesse deuxième في كاردا. بالنسبة للساغما، فالساغما فيه راها silencieux. البنوات 16750 بنوات كبار عامرين، هادو حاليا دابا معمرين بالماء باش يثبت في الطريق ما يبقاش غادي ويتهز. والله ييسر للجميع شي حاجة، اللهم بارك. وتحياتي لكم اخوتي الحباب. الناس اللي غتسول على شي حاجة كتبراكي من القدام، كاينه S3 moteur لومبارديني 18 ديال الخيل الخوت، راه ماشي كاينه ما كايناش. اكثرية ديال الناس اللي غادي تكون عندهم هادي غايقول لك 21، ماشي 21. 18 ديال الخيل موتور لومبارديني LDS 707 موتور لومبارديني. بالنسبة راه contact و corde في نفس الوقت، كلاكسون العالم. بالنسبة راه ماشي crapotage، راه غير عادي. الثقاله ديال الرويد، الثقالات راه ثقال. هذا راه فيه ال système ديال سميتو ديال ال roufflage عادي بحال التراكتور الكبير، roufflage عادي بحال التراكتور الكبير. الكاردا بلاصة البرا هي هذه، coussin شي حاجة اللهم بارك. ال coussin ال tableau ديالو هو هذا طابلو، راه فيه troisième vitesse، troisième فيها ال briqueteur وفيها ال normal. بالنسبة لل braquage ديالو من القدام، ال braquage ديالو ساهل، الثقاله ديالو هي هذه باش ما يتهزش على حساب الحرط ولا سميتو. الا كنتي غادي كتحرط فيه راه فيه première deuxième troisième، فيه troisième في ال briqueteur وفيه ال marche arrière، فيها ال briqueteur وفيها ال normal كما كتشوفوا. بالنسبة للناس اللي غادي تسولني على الاثمنه، اثمنه جد مناسبة والله ييسر للجميع. transport راه كاين، نوصلوا لكم ماشي مشكل حتى البلاد، نوصلوا لكم نحرتوا لكم كما كنديروا مع الناس كاملين. ومرحبا على الراس والعين، والله ييسر للجميع. اللي بغى شي حاجة مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل. يتواصل 0652 38 77 67، والله ييسر الجميع. الناس اللي غادي تسولنا فين كتواجدوا، كنتواجدوا بين الفقيه بن صالح وبني ملال، حد البراديه قدام البلدية، الطريق ديال السوق. هانتوما الخوت، هذه هي البلدية وهذه الطريق هذه اللي ديجا من هنا، هذه الطريق ديال السوق. راه حدايا الميكانيك علال كنوجه له تحية والطولوري، والله ييسر الجميع. هذه المنطقة راه غادي يعرفوها الناس اللي جاو عندي، والله ييسر الجميع. كاين جوج محلات، كاين واحد هنا وكاين واحد بعيد عليا شوية، والله ييسر الجميع. هنا فين كنت كندير فيديوهات مع مول العوينة، كنوجه له تحية بزاف وتحية خاصة. كندير فيديوهات هنايا من كنسرح التراكتورات كاملين هنايا حدا بلاكت 60، والله ييسر الجميع. كنبغيكم خوتي بزاف بزاف، تحياتي لكم. ما تنساوش شي commentaire زوين بحالكم، الله ييسر الجميع ومرحبا بكم فين ما كنتو. بالنسبة للاخوان اللي كيسولوا على شي حاجة اللي غتكون هابطة في الخيل بحال 18، بحال باسكوال 940 في سميتو في الباسكوال 940 اللي فيها troisième vitesse. كاينه حاليا دابا باسكوال هي هذه باسكوالي 940، فيها troisième vitesse في ال marche arrière، في ال normal حتى هي في القدام troisième vitesse، فيها première في الكارده ديالها، موتور فيها 18 ديال الخيل. والله ييسر الجميع. شي حاجة الخوت اللهم بارك. توصيل نوصل لكم، يجي عندي لواحد المحل مرحبا على الراس والعين. بغيتو نوصل لكم هكاك تشوفوا في التصاور كما كندير مع الناس. اغلبية ديال الناس كيشوفوا غير في التصاور تيقول لك راه حنا دايرين فيك الثقة. تامه، والله ييسر الجميع. كنوصلو كندير ليه فيديوهات كنوريه كيف ال système ديالو، والله ييسر الجميع. كاينه باسكوال 940 940، وكاينه باسكوال 944، وكاينه باسكوال 946 sixième vitesse deuxième في carter 18، حتى هي 18 ديال الخيل، موتور فيها لومبارديني. من بعد غادي نعطيكم معلومات كاملين عليهم وغادي نوريكم السلعة، والله ييسر الجميع. وتحياتي لكم خوتي الحباب، كنبغيكم خوتي بزاف بزاف، تحياتي لكم، دمتم في رعاية الله وحفظه.